اللاب اليوم هيتكون من التوبولوجي اللي ظاهرة قدامنا. هيبقى فيه ميكس كده ما بين السكيورتي فايرولز وتحديدا الفورتي والسويتشنج او الراوتينج والسويتشنج. هيكون ميكس كده ما بين ما بين 3 دومينز من اللي اتكلمنا عنهم، الراوتينج والسويتشنج والسكيورتي. زي ما ظاهر قدامنا بيتكون التوبولوجي من 2 فايرول برايمري وباك اب، وكمان عندي 2 كور سويتش، وكمان عندي 2 distribution switches و3 access switch، وعندي 2 Windows client وكمان Windows server. عندي 3 VLAN، VLAN 10 VLAN 20 و VLAN 30. انا هنا دي السبنتس الخاصة بكل VLAN منهم. انا هنا هفعل بروتوكول ال VTP version 3، وكمان ال Rapid Spanning Tree بروتوكول، وكمان هفعل ال VRRB. هفعل البروتوكول ده عشان الكور سويتشز واحد يكون اكتف والتاني باك اب، وهفعل حاجه اسمها ال HA او الهاي افيلابيلتي ما بين ال 2 firewalls. هناخد اللاب ده كده ستيب باي ستيب. اول حاجه هبدا بيها هنا هو البرايمري كور. هبدا اعمل عليه البيزك كونفيجريشن. اول حاجه هبدا ان انا افعل بروتوكول ال VTP، بعدها هبدا ان انا افعل باقي الفيلانز الموجوده عندي، وبعدين هبدا اشتغل على اللينكس ما بين الكور سويتش والاكسس سويتشز. هخليها فرونت بورتس. هعمل الحاجات دي كلها مانيوال بايدي، مش هعتمد على الفي تي بي بروتوكول ان هو هيعمل النيجوشيشن وبالتالي يبقى اكتف القصه دي. هعمل القصه دي بايدي مانيوالي. طيب خلينا نبدا في اول خطوه في اللاب ده او في التوبولوجي اللي ظاهره قدامي. السيناريو ده هبدا اول حاجه فيه ان انا هدخل على الكور سويتش او البرايمري كور باستخدام الكونسول. اول كوماند هيبقى conft. اول حاجه هبدا بيها الهوست نيم زي ما ظهر قدامي في الجراف كده، وبعدين هخلي المانجمنت زي اليوزر نيم زي الباسورد. كل الحاجات دي هخليها في نهايه اللاب. اول حاجه هبدا ان انا اعملها ان انا افعل الفي تي بي بروتوكول. طبعا هكتب اول كوماند في هنا في تي بي برايمري. طبعا انا من البدايه قلت ان انا هستخدم في تي بي فيرجن 3، فبالتالي الكوماند بتاعي هيكون في تي بي فيرجن 3، بعدين في تي بي برايمري، بعدين ادخل تاني جوه الكونفيجر مود configure terminal واكتب ال VTP password، ال VTP domain adam.local، بعدين VTP version 3. ال VTP password في حالتي دي هختار سيسكو و hidden، بعدين exit، وبعدين هقول له انه ال VTP primary. طلب مني هنا الباسورد، طبعا الباسورد كانت سيسكو. كده بالكونفيجريشنز اللي تمت دي اصبح انه البرايمري ده البرايمري سويتش، برايمري كور سويتش لكل السويتشز. برايمري بالنسبه للباك اب سويتش اللي هو بيأكتف برضه ككور، وباقي الاكسس سويتشز الموجوده عندي في التوبولوجي او في السيناريو اللي ظاهر قدامي. الخطوه الثانيه ان انا هرجع تاني ادخل جوه الكونفيجر مود وابتدي اكريت الفيلانز الموجوده عندي او اللي ظاهره قدامي. كريت اول فيلان هكريتها هي كانت فيلان 10. النيم كانت في حالتي دي كانت سيرفرز، بعدين فيلان 20 النيم اي تي، فيلان 30 النيم اتش ار. دي كانت تاني خطوه. بعدين هقول له اكزit. الخطوه اللي بعد كده ان انا هدخل على الانترفيسز الكونكتد على السويتشز. فالانترفيسز دي كانت عباره عن ايه؟ خلينا نشوف. الانترفيسز في حالتي دي كان عندي 0/0 0/1 1/0 0/2 and 0/3. انا ممكن اسهل على نفسي واستخدم الرينج في القصه دي عشان ما اكتبش اكتر من configuration line. اول رينج موجود عندي هيكون انترفيس رينج اي ايثرنت، يعني 0/0/. اول حاجه يبقى انترفيس ايثرنت اي سلاش 0/0-3، وانترفيس الايثرنت 1/0 سويتش بورت ترانك انكابسوليشن دوت 1 كيو، بعدين سويتش بورت مود ترانك سويتش بورت نو نيجوشيت. تمام كده. بعدين اكزit. هرجع تاني بعدين افعل الاس تي بي. هقول له spanning tree الفيلان 1 و10 و20 و30 root primary spanning tree mode rapid BVST. بعدين الخطوة اللي بعد كده هتكون ان انا افعل البروتوكول اللي هو VRRB. بس عشان اعمل القصة دي ال VRRB هروح اول حاجة اتنقل على البورت اللي هو Ethernet 0/1. هقوم قايله له interface Ethernet 0/1 no switch port. هقول له الاي بي ادرس، هختار اي بي ادرس وهحطه بعدين على الجراف. الاي بي ادرس في حالتي دي اخترت انه هيكون 10.10
دوت 40 دوت 1 الماسك سلاش 24، فكتبت 255 255 255 0. بعدين بعد ما كتبت الكوماند اللي هو track 1 interface ethernet 0/1 IP routing على حسب whatever type of routing اللي انت مستخدمه، او استخدم لاين بروتوكول عشان يعمل تشيك اب على الانترفيس هل هي up or down. بعدين exit عشان اخرج من المود ده. هقول له بعدين انترفيس فيلان 10. الاي بي ادرس بتاع فيلان 10 هنا كان الاي بي ادرس 10.10.10.2 255 255 255 0 لان الماسك كان هنا سلاش 24. نو شت داون. بعدين هقول له انه الفي ار ار بي 10 الاي بي هيكون في الحاله دي 10.10.10.1. بعدين هبتدي احدد الخطوه بتاعه البريوريتي في ار ار بي 10 بريوريتي 150. بعدين خطوه الاثنتيكيشن هقول له في الخطوه دي في ار ار بي 10 authentication text سيسكو. الخطوه اللي بعد كده هقول له في ار ار بي 10 track 1 decrement 60. بعدين هدخل على الفيلان التانية، هي في حالتي دي كانت فيلان 20. هقول له انترفيس فيلان 20 الاي بي ادرس فيلان 20 كان الاي بي ادرس هنا 10.10.20.2 255 255 255.0. نو شت داون. بعدين هكتب في ار ار بي 20 الاي بي ادرس كان هنا 10.10.20.1 في ار ار بي 20 priority كان 150. في ار ار بي 20 الاوثنتيكيشن تكست كان هنا سيسكو. في ار ار بي 20 track 1 decrement by 60. انترفيس فيلان 30 الاي بي ادرس 10.10.30.2 255 255 255.0. في ار ار بي 30 الاي بي كان 10.10.30.1 في ار ار بي 30 priority 150. في ار ار بي 30 authentication text سيسكو. في ار ار بي 30 track 1 decrement by 60. no shutdown. بعدين هكتب الكوماند اللي هو الخاص اسمه IP routing. بعدين عشان اعمل display للراوتينج هقول له do show IP route. بعدين هتنقل للاكسس سويتش 1 زي ما موجود في التوبولوجي. هبدأ أول حاجة بالبيزك configuration بتاعته. أول حاجة هقول conft interface range. عندي هنا two interfaces E0/0 E0/1 يبقى interface range E0/0-1. switch port mode trunk encapsulation .1q switch port mode trunk switch port no negotiate sorry. بعدين exit. الفي تي بي دومين اختاروا اي حاجه وليكن مثلا adam.local. الفي تي بي المستخدم هيكون version 3 يبقى في تي بي version 3. الفي تي بي باسورد سيسكو hidden. في تي بي مود كلاينت do show VLAN spanning tree VLAN 1 و10 و20 و30.
spanning tree mode rapid BVST exit. باقي انترفيس واحدة على السويتش اللي هو اكسس سويتش واحد، وهي كانت انترفيس ايثرنت 0/2 سويتش مود اكسس switch access VLAN 20 spanning tree port fast spanning tree BBDU guard spanning tree BBDU guard enable do right. كده خلصنا السويتش التاني. بعدها هبتدي اتنقل لاكسس سويتش 2. هبدأ أول حاجة أقول له conf t interface range E Ethernet 0/0-1 switch port trunk encapsulation.1q switch port trunk encapsulation.1q switch port mode trunk switch port no negotiate exit VTB domain adam.local VTB version 3 VTB password Cisco hidden VTB mode client exit. بعدين هبدأ ان انا اكونفيجر السبانينج تري بروتوكول conf t spanning tree VLAN 1 و10 و20 و30 spanning tree mode rapid BVST interface Ethernet 0/2 switch port mode access switch port access VLAN 30 spanning tree port fast spanning tree BBDU guard enable do right do show VLAN. بعدين هتنقل على سويتش access switch 3. خلاص انا كده خلصت من باقي السويتشز. انا دلوقتي هركز على access switch 3. هقول له interface range Ethernet 0/0-1 switch port trunk encapsulation .1q switch port mode trunk switch port no negotiate exit VTB domain adam.local VTB version 3 VTB password Cisco hidden VTB mode client spanning tree VLAN 1 10 و20 و30 spanning tree mode rapid BVST interface Ethernet 0/2 switch port mode access switch port access VLAN 10 spanning tree port fast spanning tree BBDU guard enable الخطوة اللي بعد كده بعد ما خلصت الاكسس سويتشز هتنقل على الباك اب كور سويتش conf t interface range Ethernet 0/2-3 وكمان Ethernet 1/0 switch port trunk encapsulation .1q switch port mode trunk switch port no negotiation
interface Ethernet 0/1 no switch port. الاي بي ادرس 10.10.40.2 255.255.255.0 exit VTB domain adam.local VTB version 3 VTB password Cisco hidden do show VLAN spanning tree VLAN 1 و10 و20 و30 root secondary spanning tree mode rapid BVST interface VLAN 10 الاي بي ادرس 10.10.10.3 255.255.255.0 no shutdown VRRB اي 10 الاي بي هيكون 10 VRRB 10 الاي بي 10.10.10.1 VRRB 10 البريوريتي 100 VRRB 10 authentication text سيسكو. هكرر نفس الكومنتس على VLAN 20 هقوله انترفيس VLAN 20 اي بي ادرس 10.10.20.3 255.255.255.0 no shutdown VRRB 20 اي بي 10.10.20.1 VRRB 20 البريوريتي 100 VRRB 20 authentication text سيسكو interface VLAN 30 IP address 10.10.30.1.3 سوري 255.255.255.0 no shutdown VRRB 30 IP 10.10.30.1 VRRB 30 priority 100 والVRRB 30 authentication text سيسكو do show VRRB. كده انا عملت configuration للباك اب السكندري سويتش او الباك اب سويتش والبرايمري كور سويتش. هتنقل للبرايمري كور سويتش واعمل display او show VRRB. في كوماند اللي هو الاي بي راوتينج ما حاولش ان انا انساه. اول حاجه هبتدي اعملها بعد كده ان انا ادخل على السيرفر اللي ظاهر في التوبولوجي. هتنقل بس خطوه للبرايمري سويتش والسكندري سويتش. هبتدي اعمل كونفيجر الانترفيس ايثرنت 0/0. اول حاجه هعمل conf t بعدين ادخل على الانترفيس ايثرنت 0/0 هقول له no switch port. الاي بي ادرس هيكون 10.10.50.1 255.255.255.0. بما اني واقفه على الباك اب سويتش هيبقى 50.2 وعلى البرايمري الانترفيس ايثرنت 0/0 هيكون 50.1. هكرر نفس الكونفيجريشن دي على البرايمري سويتش هقول له نفس الكلام conf t بعدين انترفيس ايثرنت 0/0 no switch port IP address 10.10.50.1 255.255.255.0. بعدين هتنقل ال VM workstation سواء كانت Windows 8 أو حتى Windows Server اللي أنا installed في التوبولوجي اللي ظاهرة قدامي. على السويتشز أو تحديدا الكور سويتشز هعمل static root default root وهعملها كمان بالديناميك راوتينج تحديدا باستخدام البروتوكول ال OSPF اللي عملت عليه ليكتشر قبل كده أو الريب عشان أعمل الروت على الكور سويتشز سواء كان برايمري أو سكندري. لازم أكون في الconf t mode IP root 0.0.0.0 next hop هيكون في حالتي دي 10.10.50.50 وفي حالتي دي 10.10.50.50 هو الفايروول exit. هكرر نفس الكلام على السكندري سويتش exit IP root 0.0.0.0 0.0.0.0 10.10.50.50 do write. هدخل بعدين على primary FortiGate هدي كل انترفيس منه IP عشان اقدر اكسسه GUI
ادخل على البرايمري فورتيجيت الاول، ادخل بادمن واعمل ري اساينمنت للنيو باسورد، شو سيستم انترفيس عشان اشوف الانترفيسز الاسايند على الفورتيجيت. الكونفيجريشن هنا تمت بحيث ان بورت 1 على الفورتيجيت سواء البرايمري او السكندري يكون assigned الاي بي من خلال الدي اتش سي بي، فعشان كده هعمل enable الاي اس بي كلاود الموجوده عندي في التوبولوجي. فور كونفirmation تشيك اب هبتدي اعمل بينج على الجيت واي. اي كوماند فورتيجيت لازم اسبقه باكسكيوت، فهعمل اكسكيوت بينج. الجيت واي كان في حالتي دي كان 192 168 150 2. لما عملت تشيك اب لقيت ان الجيت واي بتاعتي unreachable، فهبتدي اعمل edit الانترفيس بورتس الموجوده على البرايمري فورتيجيت. عملت configure system interface edit port 1 set allow access ping http. طبعا بفتح البينج بروتوكول وال http بالبورت، بس في خطوه ناقصه قبل ما اعمل set allow access سواء http او حتى بينج. هبتدي اعمل set mode static عشان اعمل assignment manually للاي بي ادرس البورت ده، وهو set ip 192 168 150 دوت 150 سلاش 24. هفتح كمان ال allow access بروتوكول اللي هو HTTPS على البورت ده. نفس الستبس بكررها على السكندري فورتيجيت. الخطوة اللي بعد كده ان انا هحاول ان انا اعمل ستارت اب للويندوز سيرفر الموجود عندي. once ان الويندوز سيرفر قام هبتدي اعمل assignment للاي بي ادرس لنفس الرينج اللي هو معمول ليه assignment بالفيلان دي. وبما انه معمول له assignment في داخل فيلان 10، يبقى الاي بي ادرس هيكون في الحالة دي 10.10.10.200 255 255 255 دوت 0. ده السبنت ماسك. الديفولت جيت واي كان في حالتي دي كان 10.10.10.1 اللي هو في حالتي دي كان الفيرتشوال اي بي. وال DNS سيرفر 10.10.10.200 as a DNS. انا محتاجه افتح بس الريموت ديسكتوب على الويندوز سيرفر ده. هنا بحاول اعمل enable DHCP service على الويندوز سيرفر. طيب لو تفتكروا ان انا في الكونفيجريشن الخاصه بالكور سويتشز طلب مني الدومين، فانا بعمل كل الستبس اللي ظاهره قدامي دي ان انا بكريت الدومين نيم DNS اللي هو adam.local. هبتدي اكريته عشان الستبس اللي انا اوريدي عملت لها بري كونفيجريشن داخل السويتشز. طيب ايه الخطوه اللي تمت دلوقتي؟ ان انا كريت الدي اتش سي بي الويندوز سيرفر، عملت enable عليه التو سيرفيسز DNS بلس الدي اتش سي بي. فانا بالتالي الخطوه اللي بعد كده ان انا هرجع على الكور سويتشز سواء كانت برايمري او السكندري. الخطوه اللي انا واقفه فيها دلوقتي هو البرايمري سويتش. عملت انترفيس رينج لفيلان في حالتي دي كان 10 و20 و30. هعمل الاي بي هيلبر ادرس هيكون في حالتي دي 10.10.10.200. وما ننساش ان هو ده اي بي للسيرفر الموجود عندي في التوبولوجي. اي بي هيلبر ادرس ده في حالتي هو الدي اتش سي بي سيرفر بتاعهم. نفس الكلام هيتكرر على الباك اب سويتش اللي هو سكندري كور سويتش. نفس الكلام عندي انترفيس رينج فيلان 20 وفيلان 30. هيكون في حالتي دي الاي بي هيلبر ادرس نفس الكلام 10.10.10.200 اكزيت. لو رجعنا تاني للتوبولوجي هنلاقي ان عندي لسه ستيل في 2 كلاينت ماشينز، الاثنين ويندوز 8، الاثنين ما عملتلهمش اساين لاي بي ادرسز. وانس اني انا دلوقتي السيرفر مستنى ان هو يبقى up and running تمام، وبعدين هعمل التو كلاينتس الويندوز 8 كلاينت 1 والويندوز 8 كلاينت 2 هعمل enable للدي اتش سي بي سيرفيس عليهم بحيث ان هم ياخدوا الاي بي ادرسز من خلال الدي اتش سي بي سيرفيس اللي معمول لها enabling على الويندوز سيرفر. طيب ايه الخطوه اللي تمت دلوقتي؟ انا محتاجه ادخل جي يو اي انترفيس على البرايمري فورتيجيت او حتى على السكندري فورتيجيت. فجبت كلاينت ماشين already previously installed، هعملها كونكت دايركتلي على البرايمري او السكندري فورتيجيت عشان اعمل كونفيجريشن دي. تمام. في طبعا طريقه اسهل من ان انا اعمل specific ويندوز كلاينت ان هو ياكسس الفورتيجيت، ان انا اسهل على ده كله واخلي الفورتيجيت سواء البرايمري او حتى السكندري اقدر ان انا اكسسه من خلال الانترنال نتورك. في حالتي دي عندي ويندوز كلاينت 1 ويندوز كلاينت 2 بلس الويندوز سيرفر كمان اقدر ان انا اكسس منه الفورتيجيت. ودي الخطوه اللي انا هعملها في الستيب اللي بعد كده، ان انا اخلي الفورتيجيت سواء برايمري او حتى سكندري اكسسبل من الانترنال نتورك. كده لاحظتوا انه هرجع تاني معلش بس للويندوز سيرفر. الويندوز سيرفر بقى اب اند رانينج تمام كده. السيرفيس اللي انا عملتها انيبل من شويه سواء كانت الدي اتش سي بي او الدي ان اس، هتاكد ازاي ان السيرفيسز دي بقت اب اند رانينج من خلال اي كلاينت منهم. اشوف الدي اتش سي بي هل هو حصل على اي بي من خلال الدي اتش سي بي سيرفيس اللي معمولها انيبل على السيرفر او لا.
ال DHCP هيوزع في انهي فيلان، فيلان 10 فيلان 20 فيلان 30، فهعمل كل سكوب منهم اعمل له definition على DHCP سيرفر. السكوب الاول كان فيلان 20. طيب الفيلان 10 هتوزع من اول في ستارت اي بي في ان اي بي، هيوزع من اول 10.10.20.5 up to 10.10.20.254. يعني الماسك في حالتي دي كان /24. هنا طلب الديفولت جيت واي كان في حالتي 10.10.10.1 بعد خطوات كتير من next steps. هنا في النكست ستيب الدومين اوكي الكاريت كان adam.local، ده اسم الدومين موجود عندي في التوبولوجي دي. نفس الخطوه دي هكررها على باقي السكوب فيلانز. انا عندي 3 فيلان عملتها على فيلان 20، هبتدي اكررها على باقي الفيلانز الموجوده عندي في السيناريو ده. في حالتي دي كان عندي فيلان 30، اشوف الاسم بتاعها كان ايه. الستارت والاند 10.10.30.5 up to 10.10.30.254/24. next الجيت واي كان 10.10.30.1. طبعا الدومين كان adam.local. next steps كده كريتنا السكوب رقم 2. الخطوه اللي بعد كده ان انا اعمل تشيك على الديفايسز. وانس ان عملت enable للتي اتش سي بي، الاساينمنت طبعا الاي بيات هتكون هتاخدها من خلال الدي اتش سي بي بعد ما عرفت السكوب على الدي اتش سي بي سيرفر. تعالوا كده نتاكد مع بعض. هعمل الكوماند اللي هو من خلال السي ام دي او الكونفيجر تيرمينال كوماند برومبت. هعمل ipconfig/release و ipconfig/renew. فعلا الكلاينت اخد 10.10.30.5. كده اتاكدت من كلاينت 2 up and running من خلال الدي اتش سي بي سيرفيس. هتاكد من نفس الكلام على الكلاينت رقم كلاينت 1 من الكوماند برومبت تيرمينال. اخر اي بي من الدي اتش سي بي كان في حالتي دي 10.10.20.5. هبنج من الكلاينت ده على الدي اتش سي بي. في حالتي دي اتش سي بي كان الاي بي ادرس بتاعه 10.10.10.200 accessible و up and running اوكي. لو هختبر الكونكشن ريموتلي عليه من خلال الاي بي اللي هو 10.10.10.200 اوكي تمام. الخطوه اللي بعد كده ما تنسوش ان احنا في وصلنا كلاينت سبيسيفيك بس عشان اعمل بيه كونكشن على الفاير وول مؤقتا لحد لما ابتدي اخلي الفاير وول دي سواء كانت برايمري او سكندري اكسسبل من الانترنال نتورك عندي. الخطوه بعد كده ان انا هدخل على الكلاينت ده اللي هو اكسسبل اللي هو بيأكسس الفورتينت. طبعا عشان اقدر اكسس الفاير وول من خلال الكلاينت ده لازم اكسس او امانج البورت اللي واصل على الكلاينت دي. في حالتي دي كان بورت 2. فهدخل على التيرمينال على هدخل كونسول على الفورتي جيت ده واشوف البورت ده واعمل له اساينمنت الاي بي ادرس اقدر من خلالها، وافتح السيرفيس كمان اللي اقدر من خلالها ادخل من الكلاينت ده على الفورتي. هعمل القصه دي ازاي؟ ان انا اول حاجه هدخل على الفورتينت وهعمل configure system interface edit port 2 set mode static set الاي بي 10.10.50.50/24 set allow access ping وكمان السيرفيس HTTP والسيرفيس HTTPS والS SSH and end. هرجع على الكلاينت ماشين اللي هي connected مع FortiGate. هعمل assignment للاي بي ادرسز عليها manually. هيكون في نفس السبنت اللي موجودة على انترفيس بورت 2 على الفورتيجيت. في حالتي دي كان 10.10.50.100 مثلا 255 عشان اضمن من خلاله ان هو يشوف النتورك عندي او تحديدا الفورتيجيت من خلال انترفيس بورت 2. هفتح الكلاينت، هفتح اي براوزر هناك في الكلاينت ده. هدخل على البراوزر واكتب HTTP او حتى even HTTPS 10.10.50.50.
تمام اب اند راننج. قدرت ادخل على الفورتي جيت. اليوزر نيم في حالتي دي كانت ادمن، الباسورد كانت باسورد. هدخل من خلال الجي اي انترفيسز على تابة اسمها الانترفيس. خليني بس قبل ما ابدا في الانترفيسز هبدا الستاتيك روت. في حالتي دي كانت الديفولت جيت واي للفورتي جيت، في حالتي دي كانت الانترنت. خلينا ادخل على تابة الستاتيك روت واعمل القصة دي. هعمل create new. في حالتي دي default gateway كان او الجيت واي ادرس سوري كان 192.168.150.2 طبعا على بورت 1 زي ما واضح عندي في التوبولوجي. البورت 1 هو الديفولت جيت واي للبرايمري على البرايمري فورتي جيت بيرمي على الانترنت. طيب الديفولت روت الثانيه اللي انا محتاجه ان انا اعمل لها configuration على الفورتي جيت ان انا محتاجه ان انا لو محتاجه ان انا اكسس العشرات اللي هي الانترنال نتورك اللي هي في حالتي دي كان 10.10.10.0/24. الجيت واي ادرس في حالتي دي هيكون 10.10.50.1 اللي هو انترفيس بورت 2. طيب مبدئيا هو الظاهر قدامي في الرسمه حاليا بورت 2 واصل على كلاينت. لا انا عامله القصه دي بس واصله ببورت 2 على الكلاينت عشان اعمل كونفيجر مش اكتر، لكن بعد كده هوصل بورت 2 على الايدج سويتش اللي ظاهر قدامي اللي هو اوريدي واصل على السكندري فورتي جيت. فما تتلخبطوش من الخطوه دي مؤقتا بس لحين ما انا اوصل بورت 2 على الانترنال نتورك. كده اكون ظبطت البرايمري فورتي جيت روتس ستاتيك روتس من ناحيه الفورتي نت، من ناحيه الانترنت من ناحيه، ومن ناحيه تانية من الانترنال نتورك. ناقص لي بس الفيلان 20. في حالتي دي لو هعمل فيلان 20 هيبقى الديستنيشن 10.10.20.0/24. الجيت واي هتكون 10.10.50.1 اللي هو نفس الكلام انترفيس او سوري بورت 2. نفس الكلام هكرره على فيلان 30. في حالتي دي هيكون الديستنيشن 10.10.30.0/24 هيعدي من خلال الجيت واي اللي هو 10.10.50.1. نفس الكلام بيسري عليه اللي هو بورت 2 على الفورتي جيت. هعمل روت كمان لو انا محتاج ان انا اوصل على 10.10.10.0 اقدر ان اوصل لها من خلال 10.10.50.2 صح ولا لا؟ بس في حالتي دي الادمنستريتيف ديستانس هغيرها وليكن مثلا 10. الفيلان هكرر نفس الكلام على فيلان 20 وفيلان 30 زي ما عملته على فيلان 10. يبقى الديستنيشن 10.10.20.0/24. الجيت واي هيكون 10.10.50.2. الادمنستريتيف ديستانس هغيرها من 10 هتكون 20 في حالتي دي. اخر حاجه هكررها بالنسبه لفيلان 30. الديستنيشن في حالتي دي هيكون 10.10.30.0/24. الجيت واي هيكون 10.10.50.2. الادمنستريتيف ديستانس هيكون 20. بنفس الطريقه اللي عملت بيها كونفيجر للبرايمري فورتي جيت وصلته على كلاينت ووصلت البورت عليه. انا كده همسح البورت زي ما ظاهر قدامي وهاخد نفس الكلاينت هعمل من خلاله كونفيجر للباك اب فورتي جيت. ما تنسوش ان انا عملت او مسحت الانترفيس اللي كان ما بين الفورتي نت سواء برايمري او حتى سكندري، بس وصلته على الكلاينت مؤقتا وهرجع ان انا ارجعه على السويتش تاني عشان يبقى اكسسبل للانسايد او الانترنال نتورك. A client 2 عشان اقدر اشوف هل هما وصلوا للفورتي جيت او لا. اول حاجه هبلغ من خلال السيرفر على 10.10.50.50 بينجابل. بعدين هدخل على الفورتي جيت التاني اللي هو في حالتي دي كان السكندري config system interface. انا بعمل القصه دي عشان اعمل اكونفيجر البورت 2 اللي هو واصل على الكلاينت اللي هعمل من خلاله كونفيجر للجي يو اي للفورتي جيت. edit port 2 set mode static set ip 10.10.10.50 سوري خليها 40/24 set mode static set allow access ping https http و ssh and هعمل بس تغيير الاي بي بدل 10.10.10.40 هيكون 10.10.50.40 من خلال بورت 2 على الفورتي جيت او secondary فورتي جيت. كده لوجن سكسسفول جي اي على السكندري فورتي جيت وابتدي اعمل نفس السيتنج اللي عملتها على البرايمري. اول حاجه هعملها الستاتيك روت زي ما عملت في البرايمري فورتي جيت وبعدين هبتدي اعمل الانترفيسز. هدخل على تابة الستاتيك روتس من النتورك create new. الجيت واي في اول static root هيكون 192.168.150.2 ده الاي بي بتاع الوان او الاي اس بي من خلال بورت 1 على السكندري فورتي جيت. الادمنستريتيف ديستانس بتاعها 10.
ليه ما غيرتش الديستنيشن؟ لانه انا مش عندي ديستنيشن بعينها، خليتها 0.0.0.0/0.0.0.0. ده اللي هو الديفولت. الروت التاني او الستاتيك روت التاني كان 10.10.10.0/24. الجيت واي في حالتي دي كانت 10.10.50.1 والادمنستريتيف ديستانس 10، والانترفيس في حالتي دي هتكون بورت 2. هنقل الكلام ده بالظبط على فيلان 20 وفيلان 30، هيبقى الديستنيشن 10.10.20/24 ديفولت جيت واي 10.10.50.1 بورت 2 administrative distance 10. نفس الكلام على فيلان 30 10.10.30.0/24 جيت واي 10.10.50.1 بورت 2 administrative distance 10. هرجع اكررهم تاني بس من خلال البرايمري جيت واي، سوري البرايمري FortiGate. هغير administrative distance بس هخليها من 10، هيبقى 20 على كل الفيلانز الموجودة سواء 10 أو 20 أو حتى 30. الديستنيشن في حالتي دي كان 10.10.10.0/24. الجيت واي هيكون 10.10.50.2 بورت 2 administrative distance 20 10.10.20.0/24 جيت واي 10.10.50.2 بورت 2 وادمنستريتيف ديستانس 20. اخر حاجه اللي هي فيلان 30 10.10.30.0/24 10.10.50.2 بورت 2 administrative distance 20. كده خلصنا الكونفيجريشن بتاع الفورتيجيت عموما سواء كانت برايمري او سكندري فورتيجيت. هنقل البورت 2 بدل ما هو واصل على الكلاينت اللي انا دخلته بس مخصوص عشان اعمل كونفيجريشن، همسح البورت ده وارجع اوصله تاني على الايثرنت سويتش او الايدج سويتش اللي هو واصل من خلال الفورتيجيت او حلقه الوصل ما بين الفورتيجيت سواء برايمري او سكندري والانترنال نتورك. مش بس همسح اللينك ما بينهم، لا ده انا همسح الكلاينت نفسه، هعمله ستوب عشان الريسورسز بس ما تكونش كونسيومد، وبعدين امسحه من التوبولوجي اللي ظاهره قدامي. دخلت على الويندوز سيرفر مره تانية وبشوف الاكسس هل هو ليه اكسس على السكندري FortiGate اللي هو في حالتي دي كان 10.10.50.40. لقيته up and running bingable تمام. كده بالنسبه لي البرايمري FortiGate او حتى السكندري FortiGate او اي نود جوه التوبولوجي بقت accessible من اي كلاينت، يعني مش لازم اجيب كلاينت مخصوص عشان اوصله، لا انا كده خليت الانترنال نتورك بلس الاكسترنال نتورك في حالتي دي الاي اس بي او الوان accessible من اي مكان بالنسبه للفورتيجيت. فهختار اي كلاينت من الموجودين عندي وليكن مثلا حتى الويندوز سيرفر عشان اقدر اكسس من خلاله سواء البرايمري FortiGate او حتى السكندري FortiGate. هنا استخدمت الويندوز سيرفر، فتحت البراوزر، كل اللي كتبته HTTP او حتى HTTPS 10.10.50.50. تمام كده انا قدرت ان انا اكسس الفورتينت ادمن باسورد. هدخل على تابة السيستم HA اختصار هاي افيلابيلتي، بنستخدمها عشان الريدندنسي ما بين برايمري والسكندري FortiGate، هو نفسه ال HRRP اللي احنا طبقناه على الكور سويتشز سواء كان برايمري او سكندري عشان يحقق الكونسبت ريدندنسي في سيسكو، هو نفسه HA بس في حالة السكيورتي ديفايسز زي البرايمري زي الفورتيجيت. هدخل على تابة السيستم بعدين ال HA. هنا هدخل على التابة دي وهختار من المود اللي ظاهر قدامي او الهاي افيلابيلتي اكتف باسيف. الديفايس بريوريتي باي ديفولت كان ظاهر قدامي 128. ممكن تختار اي جروب نيم وات ايفر ايه اللي انت تختاره، وليكن HA مثلا. ال HA بيكون لي باسورد من حقي ان انا اغيره عن الديفولت باسورد اللي كانت موجوده. هعمل سيشن بيك اب. اخترت هنا الفيزيكال انترفيسز بورت 3 وبورت 4 عشان اكونكت من خلالهم ال HA من ناحيه البرايمري FortiGate مع السكندري FortiGate. اخترت 2 بورتس في حالتي دي كانوا بورت 3 وبورت 4. اخترت هنا المونيتور انترفيسز بورت 1 و2 و4، عفوا بورت 1 و2 دول بستخدمهم في المونيتورنج لحالة ال HA. بعكس الهارت بيت هيكون في حالتي دي زي ما وصل قدامي في التوبولوجي هيكون بورت 3 و4، يعني انا استخدمت بورت 3 و4 دول عشان الكونكشن ما بين في حالة ال HA ما بين البرايمري والسكندري، والمونيتورنج في حالة البورتس التانية اللي هي البورت 1 والبورت 2 اللي واصل منهم بورت 1 على الاي اس بي او البروفايدر والبورت 2 على الانترنال نتورك. اقدر كمان على ما الكونفيجريشن دي تتسيب اقدر ان انا اكسس السكندري FortiGate من خلال الاي بي وهو 10.10
.50.40 ده secondary FortiGate admin password. هكرر نفس الكلام اللي تم على البرايمري FortiGate. هدخل على تابة السيستم من خلالها ال HA أو ال High Availability. هتكون نفس الكلام active بس البريوريتي هتكون أقل من البرايمري، هتكون في حالتي دي وليكن 100 مثلا. الجروب نيم هيكون نفس الجروب نيم اللي أنا اخترته في حالة البرايمري، هيكون MyLab-HA. لازم الجروب نيم تكون متشابهة. كمان المونيتورنج انترفيسز يكون بورت 1 و2 بورت 1 و2، وال هارت بيت انترفيسز هيكون بورت 3 وبورت 4. هبتدي ادخل على على التو ديفايسز برايمري وسكندري. هعمل ريفريش من الناحيتين. كل الريفريش ده الهدف منه انه التو ديفايسز يشوفوا بعض، مين البرايمري مين السكندري. انا كده لسه اوت اوف سينك، محتاجه ان اعمل ريفريش كمان عشان الاثنين يبتدوا يشوفوا بعض. بس مستني ان انا اعمل ريسينك ما بين التو ديفايسز زي ما ظهر في الكوماند لاينز. لسه السكندري بيعمل ريسينك مع البرايمري FortiGate، فانا هستنى لغايه لما الريسينك ده يتم وينتهي منه. هقول له كوماند اسمه show system HA اللي هو الهاي افيلابيلتي زي ما ظاهر عندي في الكوماند لاينز كده. لحد ما السينك بقى سكسسفول. كل اللي ظاهر قدامي دي ترابل شوتنج ستيبس عشان اشوف ليه السينكرونايزيشن ما تمش ما بين البرايمري والسكندري FortiGate. لما عملت ريفرش ما بين التو شاسيه خلاص تمام، بقى في عندي برايمري شاسيه وسكندري شاسيه بريوريتي 128 و 100. خلينا بقى نشوف اي كلاينتس نطلعهم انترنت خليهم اكسسبل على الانترنت. هدخل على البوليسي تاب، اختار فايروول بوليسي، اعمل كرييت نيو بوليسي وليكن النيم مثلا ديفولت. الانكمنج انترفيس هيجي من بورت 2 وهو اللان رايح لبورت 1 اللي هو الوان. السورس all، الديستنيشن all، السكادول all، السيرفيس all. وليكن مثلا هنعمل لوج او allow all sessions بعدين نعمل اوكي. كده البوليسي اتكريتد على عشان اعمل التشيك ده هدخل على الكلاينت واعمل بينج على 4 تمانيات اللي هو في حالتي دي كان الانترنت لسه still unreachable. طب لو انا هعمل بينج بس من الانترنت من الفورتيجيت شاسيه هعمل execute بينج. احنا قلنا اتفقنا اي كوماند لازم اكتب قبليه كلمه execute بينج على الاربع تمانيات هو google.com. كده ما عنديش مشكله في اللاب ولكن عندي مشكله بس في الانترنت، فانا دلوقتي هعالج مشكله الانترنت. انا كده عشان اشوف الانترنت اكسس ليه معمول بلوك مش قادره اسسه. دخلت على السيرفر بلغت على ال50.1 اللي هو الكور سويتش الاول والكور سويتش التاني اللي هو 50.2 بينجبل. عشان ابتدي اعمل تشيك اب على النتورك كمان بلس ان انا بنكت على الاي اس بي هختار اي كلاينت منهم ومن خلال السي ام دي او الكوماند برومبت تيرمينال هبنج على 10.10.10.10.10.50.50 بينجبل اب اند رانينج. طيب انا دلوقتي لو رجعت للبرايمري FortiGate وعملت اكسكيوت شات داون لسيستم 1 انا بعمل القصه دي ليه؟ عشان هشوف هل السكندري FortiGate هياخد الرول وهيبقى هو البرايمري في القصه دي ولا لا. تعالوا كده نتاكد. المفروض كان هو ده الاكتف والستيل انا مبنجه من الكلاينت على البرايمري FortiGate. المفروض البنج ده يقف او مش يقف معنى اصح يبقى احصل بيه تقطيع ان يتم نقل الرول من البرايمري FortiGate للسكندري FortiGate. المفروض النقل ده يتم في نو تايم. لو انا ما كنتش ماكتفه الهاي افيلابيلتي كان البنج هيبقى خلاص داون. لا بس بما ان انا ماكتفه الهاي افيلابيلتي مع السكندري FortiGate البنج هيستيل عمل رانينج ومش هيحصل فيه اي مشاكل. وعشان اتاكد اكتر دخلت فتحت البراوزر من سواء من ويندوز سيرفر او حتى من التو كلاينتس. دخلت على 10.10.50.50 لقيت نفسي دخلت على الباك اب، يعني ظاهر عندي فوق اهو باك اب FortiGate وليس برايمري. ليه؟ لان البرايمري انا عملته شت داون مؤقتا بس عشان اعمل تشيك اب على افيلابيلتي هل هي اب اند رانينج او لا. دلوقتي انا واقفه على الباك اب ومفيش اي حد من النتورك سواء كلاينتس او حتى سويتشز حس بالقطع او بالنقله اللي حصلت دي على مستوى السكيورتي فايروول. هرجع تاني مرة تانية ارجع البرايمري فايروول. وانس ان عملت ريستارت هيرجع ريكونكت تاني مفيش مشكلة. بس في الحالة دي مش هو اللي هيرجع برايمري. امتى يرجع برايمري؟ لو السكندري اللي هو دلوقتي بيأكت از برايمري
عمل له حصل له شت داون او ريبوت او وات ايفر، الرول وقتها هيرجع البرايمري للاوريجينال برايمري فاير وول. لكن دلوقتي لو انا عملت له ستارت مش هيرجع برايمري. طب خلينا نتاكد هل انا كلامي صح او لا. تعالوا كده نشوف عشان اتاكد هل البرايمري فورتيجيت هيرجع تاني ياخد الاونر شيب بتاعه البرايمري اتش اي او لا. لما انا عملت ريفريش اهو للبراوزر، ايفن ان انا عملت قومت البرايمري فورتيجيت لسه ستيل الباك اب فورتيجيت هو اللي شغال. حته ان انا اعمل اوفر رايد دي اقدر ان انا اعملها في الكور سويتش، لانه ما تنسوش ان احنا مفعلين الفي ار ار بي على الكور سويتش. لو البرايمري كور سويتش ده بقى داون في يوم من الايام، الباك اب ده او الباك اب كور سويتش او السكندري كور سويتش هو اللي هيبقى ياخد الرول بتاع البرايمري. لانه في الغالب انا لما باجي اعمل الهاي افيلابيلتي كونسبت سواء على مستوى الفورتيجيت او الاتش ار ار بي كونسبت على مستوى الكور، انا دايما بجيب التو ديفايسز بيكونوا تيبيكال من بعض. يعني اللي فيكم دخل عندنا الداتا سنتر هيلاقي انه تو شاسيه سواء فورتينيت سواء كور سواء عندي كمان البالو التو كلهم كوبي بيست من بعض نفس الموديل. مش اوبتيمال ابدا ان انا اعمل اتش اي ما بين تو ديفرنت موديلز سواء كان الديفايس ده راوتينج سويتشنج سكيورتي وات ايفر. طيب في حاله ان انا عندي تو ديفرنت موديلز اقدر اعمل القصه دي وكل حاجه. يعني مثلا لو انا اشتريت شاسيه واحد بس وعندي شاسيه موديل تاني اقدر اعمل القصه دي، بس في الحاله دي اقدر اعمل الاوفر رايد. تمام. يعني اقصد ايه؟ اقصد ان انا لو عندي تو كور سويتشز من ديفرنت موديلز، واحد من التول سويتشز الثروبوت بتاعته عاليه، يبقى البريوريتي تبقى اولى ان هي تروح فين؟ البرايمري رول للكور سويتش اللي الثروبوت بتاعته عاليه عشان اقدر استفيد من الثروبوت ده. يعني بالاسلوب النورمال ان السكندري سويتش هيشيل الليله لغايه لما البرايمري كور سويتش يرجع. نفس الكلام مش بس بيسري على الكور سويتش، بيسري على الديستريبيوشن سويتش. لو انا عندي برايمري سويتش وديستريبيوشن سويتش برايمري وسكندري، في حاله الديستريبيوشن نفس الكلام، السكندري سويتش هيمشي الدنيا الى ان البرايمري سويتش هيبقى اب اند راننج. تمام. يبقى الكلام ده بيسري على الكور سويتش او كور ليفل على الديستريبيوشن ليفل، وانا دلوقتي محققاها كمان على الاكسس بس مش بعملها. في حاله البرايمري قلنا الكونسبت اسمه الاتش اي، ده في حاله السويتشنج عموما. لكن في حاله الفورتيجيت تقريبا او في حاله الاتش اي ما اقدرش ان انا اقوم تو ديفايسز غير لما يكونوا ذا سيم تايب ذا سيم موديل حتى كمان. ده شرط اساسي في حاله الاتش اي. في حاله السكيورتي ذا سيم تايب ذا سيم موديل ايفن ان هما تو ديفرنت موديلز مش هقدر ان انا اعمل الكونسبت ده. طب خلينا اتاكد من الكلام اللي انا بقوله ده. هروح على الكور سويتش وافصله واشوف البنج ده سمعت عندي في البنج من حاله لو انا ببنج من ناحيه الكلاينتس او لا. طبعا انتوا لاحظتوا في حاله التقطيع في البنج من اي كلاينتس على الفورتيجيت، لو انا قفلت البرايمري واعتمدت على السكندري التقطيع ما حسيتش بيه تقريبا. يعني يمكن باكت واحده بس اللي كان الديلي بتاعها عالي، يعني حتى ما جابتش ريكوست تايم اوت. هل يا ترى الكلام ده هيتحقق في حاله الكور سويتش او لا؟ تعالوا نشوف. دخلت على البرايمري كور وعملت شت داون او ستوب. ما تنسوش ان انا قدامي الشاشه دي شاشه البنج من اي لاي كلاينتس على السويتش ببنج من خلاله على الفورتينت. لاحظوا كده عدد الباكتس اللي وقعت، مع العلم انه في هاي افيلابيلتي ما بين التو كور. كده في عندي 5 باكتس. المفروض في الوقت ده يبقى في الكشن ما بين البرايمري كور والسكندري كور او الباك اب كور. انا كده بتاكد بس من الفي ار ار بي سيتنج على التو كورز هل هي كويسه مظبوطه او لا. ليه لسه تقطيع موجود يا ترى؟ الباك اب كور اهو زي ما واضح في الكونفيجريشن بقى الماستر، بس لسه ستيل ايفن ان هو اخد الماستر لسه البنج عندي مقطع. يا ترى ليه؟ خلينا كده شو رانينج كونفيجريشن على الباك اب كور. اللي ظهر قدامي هنا على الديفولت روت اللي هو اي بي روت 0.0.0 هيرمي على كام؟ على 10 10 50 50. طب خلينا عشان بس اعرف بس المشكله كانت فين تحديدا هقوم البرايمري كور وبعدين ارجع تاني اشوف قصه الريدندنسي ما بين التو شاسيه مش موجوده ليه او مش متحققه ليه. اللي زي اللي ظاهر قدامي وانس ان البرايمري كور سويتش رجع اب اند راننج، الباك اب كور رجع الرول بتاعته. لو عملت شو في ار ار بي هلاقي الرول بتاعه هو السكندري او الباك اب يعني. تمام. عشان احل المشكله دي هعتمد على الدايناميك راوتنج بروتوكولز من على الفورتيجيت. اخترت في الحاله دي ان انا استخدم الاو اس بي اف، واقول لكم ليه. عشان الاكسس سويتش اللي هو بيوصل ما بين التو فورتيجيتس والتو كورس. طيب خلينا بس نمشي في الاخر وهشرح الكلام ده بالتفصيل. يعني هعمل كده توبولوجي كامله عليها الاي بي هات. تمام. اولا انا دخلت على الاو اس بي اف
هختار الراوتر اي دي في حالتي دي كان 3.3.3.3 وهكذا. هعمل اريا اي دي وليكن 0 والاريا 0 والنتورك بتاعتي هيكون 10.10.50.0/24. اوكي. بعد كده انا كده خلصت قصتي. هتنقل للبرايمري كور سويتش. هقول له كونفيتي راوتر او اس بي اف 1. هقول له مثلا راوتر اي دي 2.2.2.2 نتورك 10.10.50.0 0.0.0.255 اريا 0 نتورك 10.10.10.0 0.0.0.0 سوري 0.0.0.255 اريا 0 نتورك 10.10.50.0 0.0.0.255 اريا 0. هكررها على 10 و20 و30 يبقى 10 10 20 0 و10 10 30 0 كلهم بيبلونج الاريا 0. دو شو اي بي روت. بعدين هرجع اعمل تو ستاتيك روتس. واحد منهم الستاتيك روت طيب خلينا بس قبل ما اعمل القصه دي هعمل شو اي بي او اس بي اف نيبر. هرجع تاني اكرر نفس الكلام على الباك اب كور او سكندري كور. هعمل كونفيتي هقول له راوتر او اس بي اف 1 نتورك سوري راوتر اي دي في البدايه 1.1.1.1 بعدين نتورك 10.10.50.0 0.0.0.255 اريا 0 نتورك 10.10.10.0 اريا 0. النتورك التالتة اللي هي فيلان 20 وبعدين فيلان 30 هتكون نتورك 10.10.20.0 و10.10.30.0 في حالتين كانت الاريا 0. بعدين هقول له do show IP OSPF neighbor show IP root. هرجع تاني على الفورتي على الفورتي جيت. همسح الروت اللي هي الخاصة ب50.2. كل الروتس اللي انا بمسحها دي على الستاتيك روت الموجودة على الفورتي جيت. فانا اول حاجة مسحتها كانت ال50.2 وكمان ال20.2 وكمان هنا همسح كل الروتس اللي بترمي على 20.2 سوري على 50.2 همسحها سواء كانت فيلان 10 او حتى فيلان 20 او حتى فيلان 30 همسحهم من الستاتيك روتس الموجودة على الفورتي على السكندري فورتينت تحديدا زي ما ظاهر قدامي. رجعت بعدها على البرايمري كور ومسحت الديفولت روت ديفولت ستاتيك روت و 0000 اللي في حالتي دي كان الجيت واي او بيرمي على 10.10.50.50 بلس طبعا ان انا مسحت ال10.10.50.50 اللي هو ديفولت روت على الكور. اوريدي انا مسحت كل الستاتيك روتس اللي كانت موجودة على الفورتي جيت. هكرر نفس الكلام على السكندري كور سويتش. هقول له كونفيتي نو اي بي روت 000 اللي في حالتي دي كان بيرمي على 10.10.50.50 ودو رايت من الناحيتين سواء برايمري او حتى سكندري كور سويتش. بينج ستيل اكسسبل لان انا اوريدي فعلت الاو اس بي اف. هروح على البرايمري كور واقول له شو اي بي روت. هكرر نفس السيناريو مره تانية بس في حالتي دي انا هوقع السويتش بقى. في حالتي كان البرايمري فورتي جيت اللي انا عملته من شويه. بعد كل ده بعد ما بعد ما انا فعلت الاو اس بي اف او دايناميك راوتنج في حالتي كان الاو اس بي اف. بصوا يا جماعه ده الميزه بقى. انا هنا القطع وقع في باكت واحده بس وبعدين البينج كمل عادي تمام. ليه؟ المشكله دي كانت حاصله بسبب الاكسس سويتش اللي موجود ما بين اللاير بتاعه الكور سويتشز والفورتي جيت تمام. دخلت هنا على الباك اب كور لاحظت ان هو اخد الرول بتاعه البرايمري وبقى اب اند راننج عادي مفيش مشاكل. عملت دوش اي بي روت الروتس موجوده عادي والدنيا تمام. عشان اعمل ستاتيك روتس ما بين الفورتي جيت والكور سويتش دي سببت لي مشاكل مش في كل الاحوال. في حاله ان في عندي سويتش في النص اكسس سويتش في النص فدي فايده ان انا اعمل دايناميك راوتنج بروتوكولز. ليه؟ لان في حاله انه برايمري كور وقع وانا اوريدي كنت عامله ستاتيك روتس النيجوشيشن اوريدي تم والباك اب كور سويتش او السكندري سويتش اخد الرول وتمام. بس في الحاله دي البنج ستيل مش اب اند راننج. ليه؟ في الحاله دي استغنى عن الستاتيك روتس باستخدام الدايناميك راوتنج. السيشن في حالتي دي ما رجعتش عن طريق لان الاكسس سويتش اللي موجود في النص ده كان عائق في سبيل ان الدنيا تبقى اب اند راننج تاني. طب خلينا بس نتخطى الجزء ده ونرجع تاني نرجع الرول بتاع البرايمري كور سويتش يبقى اب اند راننج تاني عشان نشوف الدنيا او البينج تاثر بنسبه قد ايه ومين فيهم اللي هياخد الرول البرايمري ايفن ان انا
دلوقتي حاليا الكرنت ستيتس بعد ما وقعت البرايمري كور كان الباك اب هو اللي اخد القصه دي في البرايمري. هل يا ترى لما ارجع البرايمري كور سويتش هيرجع تاني ياخد الرول ده او لا؟ تعالوا نشوف. دخلت على الجي او اي من خلال السيرفر مثلا، كتبت اللي هو الاي بي في البراوزر اللي هو 10.10.50.50. بعتذر انا اسفه. المفروض ان انا دلوقتي بشوف مين الرول اللي هيكون البرايمري في الحاله دي، هل هو البرايمري كور سويتش ولا السكندري هو اللي هياخد رول البرايمري. عشان اتاكد هل الرول ده البرايمري اتنقل للكور سويتش او لا، هاجي على السكندري كور سويتش وهكتب شو في ار ار بي. رجع تاني هو الباك اب زي ما ظهر قدامي، والبرايمري اخد نفس الرول بتاعته الاوريجينال رول وهي البرايمري، وما حصلش اي تشينج، حتى القطع نفسه على الباكت يعني كان لا يذكر. كده في نهايه اللاب اتاكدت ان الدنيا تمام اب اند راننج، بدايه من ان الكلاينتس او حتى السيرفر الانتراكشن ما بينهم في الرول بتاع دي اتش سي بي او دي ان اس او دومين. اتاكدت كمان ان الرول بتاع السكندري والبرايمري اكتيفيتد في حاله الفورتي نت سواء كان برايمري او سكندري او حتى في الكور سويتشز. اتاكدت كمان ان الاثنين اكسسبل والقطع لا يذكر في حاله ان انا استغنيت عن برايمري سواء في السكيورتي او حتى في الكور سويتشنج. اتاكدت كمان ان انا الفي ار ار بي رول اقدر ان انا انقلها مش بس على الكور لاير، اقدر اعملها على الديستريبيوشن لاير وافعلها. استخدمت الاو اس بي اف دايناميك راوتنج بروتوكول والستاتيك راوتنج بروتوكولز. استخدمت كمان البوليسيز عشان اسمح واعمل بلوكينج او بيرميت للكلاينتس الموجوده عندي في التوبولوجي. استخدمت الفي ار ار بي، استخدمت الاس تي بي، استخدمت عملت كمان دخلت في اللاب بتاعي اكتر من فيلان عشان اعمل تشيك ما بين الديفرنت فيلانز وبعضها. استخدمت الفي تي بي بروتوكول فيرتشوال ترانكينج بروتوكول. استخدمت الرابيد بي في اس تي. عملت اكتيفيت طبعا الفي ار ار بي والاتش اي في حاله السكيورتي 40 جيت. باقي لي بس حاجه واحده في اللاب ده، ان انا ادخل على الكلاينت سواء كلاينت 1 او كلاينت 2 في اللاب وادخلها دومين. ان ما تنسوش ان انا كريت دومين على الويندوز سيرفر الموجود عندي في التوبولوجي. اعمل القصه دي ازاي؟ انا دلوقتي موجوده على كلاينت 1 على الديس بي سي، هعمل properties وتشينج سيتنج عشان اقدر ادخله في الدومين. الكلاينت 1 ده كان اسم الكمبيوتر نيم، الدومين كان في حالتي كان adam.local، ده اسم الدومين، هعمله ممبر اوف الدومين ده، وهدخل بالداش ادمن الخاص بالويندوز سيرفر الادمنستريتور باسورد، وعملت اوكي كده عشان ادخل الكلاينت ده في الدومين. تمام كده اوكي. محتاجه ان انا ارستر البي سي عشان الدومين يبقى افكتيف. هكرر نفس الخطوات على البي سي التاني او الكلاينت التاني. هدخل نفس الكلام على الماي كمبيوتر بروبرتيز، هعمل تشينج للسيتنج، هعمل الكلاينت نيم كان اسم كلاينت 2، الدومين في حالتي دي كان adam.local، وهبتدي ان انا ارستر البي سي للمره تانية عشان اتاكد ان هو دخل في الدومين، وهبتدي استخدم البنج عشان اشوف الاكسسبيلتي ما بينهم. قبل بس ما اتاكد من خطوه الدومين، تعالوا اكريت للكلاينت ده يوزر على الاكتيف دايركتوري. دخلت على الاكتيف دايركتوري يوزرز، هقول له هنا نيو اي تي نيو اوبجكت، وليكن مثلا سميته اي تي نيو اورجانيزيشنال يونت، والتاني كان اسمه اتش ار، لانه ما تنسوش ان احنا عندنا 3 فيلان 10 و20 و30. نيو اورجانيزيشنال يونت كمان. بعدين اخر حاجه هعمل نيو اوبجكت، هسمي النيم زي ما ظهر قدامي وليكن مثلا احمد، احط الفول نيم بتاعته واليوزر لوجن نيم @adam.local a.rushdi، احط الباسورد بتاعته. هدخل اعمل assignment لليوزر اللي تم كرييشن ليه في الجروب وليكن كان اتش ار، وجروب تاني كان اسمه اي تي. هكريت يوزر تاني اسمه احمد، وفي النهايه هحط له assignment في الجروب سي مثلا الاتش ار. انا مش فاكره الترتيب انا عملت انهي assignment، تقريبا الاول دخلت في الاتش ار. هرجع تاني ادخل على الكلاينت عشان خطوتين، ان انا اتاكد ان هو assign للدومين، وعشان الاكونت اللي انا كريته. كده انا بعمل لوجن بالاكونت اللي انا كريته على الدومين. اوكي تمام، بقى accessible سواء على كلاينت 1. دلوقتي هجرب نفس الكلام على كلاينت 2 بالاكونت اللي تم الكريشن ليه على السيرفر على الاكتيف دايركتوري. الكلاينت الاول بقى join domain، الكلاينت التاني بقى join domain. دخلت بالاكونت اللي تم الكريشن ليه على الاكتيف دايركتوري. اتمنى ان فكره اللاب تكون وصلت، والدنيا اتمنى تكون سهله.
باقي بس في اللاب حاجات بسيطة، انه انا ابتدي افعل مانجمنت فيلان على كل سويتش، ودي انا عملتها في اوريدي في الفيديو السابق، اللاب في فيديو مستقل. ابدا ان انا افعل قصة السكيورتي زي ال DHCP سنوبينج مثلا والاي بي سورس جارد، وافعل مثلا SNMP كنترولز. دي كلها يعني مكملات لللاب، هبتدي اتكلم عليها في فيديو مستقل طبعا، يعني هعمل تكمله لللاب ده في فيديو مستقل تاني. كمان ما اتكلمتش على ان انا اعمل مانجمنت للاس اس اتش، ما فعلتهاش على الكور الاول سواء برايمري او حتى سكند، وافعل كمان اللاير 2 سكيورتي على الاكسس سويتشز الموجوده سواء 1 أو 2 أو حتى 3. كمان ما تنسوش ان انا ما كريتش الانترفيس في لانز على الكور، يعني اللاب محتاج كمان يعني ليكتشر و2 و3 كمان عشان اكمل، لان ولا كريت الانترفيس فيلان على الكور ولا فعلت DHCP سنوبينج، في حاجات كتير لسه محتاجه اللاب، بس البيزكس اتمنى ان هي تكون وصلت. طيب انا دلوقتي كنتورك ادمن محتاجه ان انا اوصل نفسي على الكور الاول، فهروح دلوقتي اكريت انترفيس فيلان عليه خاصه بالمانجمنت، اقدر من خلاله ان انا اكسس السويتش وات ايفر بقى الطريقه اللي اكسسه بيها ايه. تعالوا كده نتنقل على البرايمري كور سويتش واكريت الانترفيس فيلان دي كده. انا دلوقتي موجوده على الراوتر البرايمري، هقول له conft راوتر OSPF1 passive interface default، هقول له no passive interface، في حالتي دي هيكون ethernet 0/0. هكرر نفس الكلام على السكندري سويتش بعد طبعا ما اعمل دش واي بي روت. هتنقل دلوقتي على الباك اب على السكندري كور سويتش، هقول له conft راوتر OSPF1 default، هقول له passive interface default no passive interface، كان هنا ethernet 0/0. ما ننساش نعمل do right ودو شو اي بي روت. هدخل من خلال كلاينت 1 او حتى كلاينت 2 على التيرمينال، هبنج على 10/10/50/50. لو عملت له الكوماند اللي هو الشو اي بي او اس بي اف نيبر، هنا بالنسبه لي الدي ار اللي البي دي ار كان 2222 والدي ار 3333. نفس الكلام لو كررته على البرايمري كورس، لو قلت له شو اي بي او اس بي اف نيبر هيظهر عندي نفس الكلام الدي ار والبي دي ار. طبعا هقول ما ننساش اي خطوه، نقول دو رايت. انا كده كل اللي عملته ان انا قفلت البرايمري كور سويتش. حسيته بالقطع؟ جاست باكت واحده، ما فيش اي تشينج تم، هي باكت واحده بس اللي كانت اثناء النيجوشيشن ما بين البرايمري والسكندري كور سويتشز. خلينا كده من اي كلاينت ادخل على 10/10/50/50. دخلت HTTP كده، دخلت على الفورتينت ادمن او سوري ادمن باسورد. دخلت على الفورتينت على التيرمينال من خلال الجي اي، كتبت شو راوتر. دخلت انا دلوقتي على الفورتيجيت وكتبت الكومنت اللي هو get router info OSPF root عشان اشوف الراوتينج تيبل هنا. هو في حالتي دي شايف النتورك 10 والنتورك 20 والنتورك 30 والنتورك 50. نتورك 50 طبعا دايركت كونكتد، والباقي النتورك 10 و20 و30 شايفهم من خلال 10/10/50/2. لو قلت له get router info routing table all، هنا الاوتبوت عندي static بيرمي على 150. اتمنى يكون اللاب سهل وان شاء الله الفيديو يكون سهل. لو في اي كومنتس اكتبوها لي عندي لو في اي تعليقات اكتبوها لي في الكومنتس تحت.